السوق واقف يومية، الازدحام والاجواء تخبل بي، مسويها الجمهور العراقي نكهة بطولة. اليوم سوق واقف فارغ، شوفوه. البارحة هنا المسيرة صارت، شوفوا ناس قليلين خوش، وكلها يعني شلون المختنقة، ضايجين يعني الجمهور العربي، الناس هنا كلها ضايجة على العراقيين. فالحمد لله والشكر، الحمد لله على كل حال، وحسبي الله ونعم الوكيل على الحكم. كرورة حبيبي، شنو شعورك والمنتخب العراقي طلع وانت صار لك هنا 15 يوم متآزر وتشجع؟ الحكم ظلمنا؟ مو بس الحكم. ها، اللي مسوين البطولة. اللي مسوين البطولة ظلمونا؟ حسبي الله ونعم الوكيل. منتخبنا ان شاء الله خليه يركز على تصفيات كاس العالم. راح ترجع لبلجيكا. ها؟ ايه راح ارجع. والله مقربة، بس يفوزون ابقى. لو فايزين تبقى. ايه. يلا الحمد لله والشكر على كل حال. حبيبي كرام. بس تخيلوا بعض الشارع ولا طير ولا طير، يعني احنا ضايجين ما جاي يجينا نوم، فقلنا نتمشى. يقول ليلة الوحش يوميا هذا الشارع هوسه، ماكو لا سيارات لا بشر. العراقيين ما ادري كلهم مخطئين، بعد قبط يعني المطار مال البصرة اليوم كله full طيارات. ولا لعب والله يعني اونسه، انا اونسه يعني. شنو يعطونك الكاس يقولوا لك غير هذا اللعب فوز وخسارة. فوز وخسارة على عيني وراك، بس ليش احنا محاربين من كل الدول؟ بعد هاي غلطه حكم يتحملها وان شاء الله يعاقبونه. وين يعاقبونه؟ والله العظيم مختنقين خنقه، ونريد بس نرجع للعراق، ما جاي نحصل حجز. قالوا على يوم واحد، باكر مقبط، اليوم قبطت وعقبة مقبطه على يوم واحد، مختنقين وما اعرف وين نروح شو نسوي. فالله كريم ان شاء الله خيرها بغيرها، وقدامنا تصفيات كاس اسيا ان شاء الله المنتخب يعوض، والمدرب ما قصر واللاعبين ما قصروا، وخلونا نوقف وياهم بالفرح وبالحزن. اكثر اثنين تعبوا بهاي البطولة وما قصرتوا، والله يوفقكم ويخليكم. رفعت راس كفيلك الحسين رسول حبيبي ما قصريت. الحمد لله والشكر. الحمد لله والشكر. حاليا سوينا الله راد على هيك شيء. الحمد لله والشكر. تبقى غصة بالقلب. اي والله. حرامات يعني احنا احسن فريق، ما ادري الحكي. واحنا المرشحين لاسيا ناخذ، كل احنا متفائلين، بس اضطر تغير مسار اللعبة وظلمنا. طرد يعني شوف انا شلون واحد عنده واحد يموت بالبيت كلها تموت وياه. بالضبط. كلها تبكي عليه. صحيح. النوبة وهذا الطرد، طرد اللاعب المهم باللعبة يعني ايمن كان ماخذ له ثلاث لاعبين من عندهم. قتله اللاعب. حسبي الله ونعم الوكيل. اخ يا ابوي. شوف كريم ايش قد حنين، بس شافها صاحت له اجت. هلا شنو يا كريم؟ جيبها وراك جيبها. هذا عتوي، هذا عتوي؟ ايه صدق؟ هو بيقول يلا كريم يلا يلا. عندنا ما خالد هو ابو خالد. كريم خسرانين والسعودية خسرانين، العراق والسعودية اثنينهم يرقصون على الخسارة. تعال كريم. اديله الحقنة بسرعة. ارجوك محتاجك بسرعة. اديله الحقنة بسرعة. ايوه اديله الحقنة بسرعة. ارجوك محتاجك. هاي كريم. تعال تعال تعال. واللي لقينا نهنيكم هاتوا الفلوس اللي عليك. عم نريد نروح ولا عم نريد ولا. كريم سوى جو كريم لم العالم. هو من وين؟ من العراق. من العراق؟ انا وين اخونا من العراق؟ مشتاق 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 اخونا من العراق. مشتاق مشتاق اخونا من العراق. مشتاق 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 اخونا من العراق. مشتاق مشتاق مشتاق. قالوا له ايه بقى؟ انت فرحان وقاعد ترقص. ايه اخونا لا ما تعيطش لا. لا يا اخونا لا ما تعيطش لا. لا يا اخونا لا ما تعيطش لا. يلا كريم. لا تبكي لا تبكي كريم. لا تبكي كريم لا تبكي لا كريم لا تبكي كريم لا تبكي لا تبكي. يلا يلا تعال. صوت بنيه كريم، صوت بنيه احكي وياك. السلام عليكم. عيد نفسه كتكوت ضعيف الجنان.